أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. ربنا
تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم
العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا